تعالي تعالي صدق تعالي يا الخاينه. انا خاينه؟ اي خاينه خاينه. ليش ما انت خاينه؟ دقيقة اشهدوا يا جماعة الخير، تالا تخوني لأول مرة. اصبروا اصبروا ما ندري عنك. هذا مين هذا؟ هذا مين؟ عمو بنتك عم بتخوني. ما في شيء بيناتنا اصلا انا. عمو بنتك عم بتخوني يا عمو، انظر الى ما لا يصف لسانك. هذا ابن عمي، ابن عمتي هيدا. لا مو ابن عمك، ابن عمك على كيف مين بيحضنك ويضمك قدام ابن عمتي، ابن عمتي. عمو قول الصدق يا عمو، لا اقطع همعكم. انا لو مثل ما انت مفكر ما كنت شفت راسها هلا، كنت شفت بس جسمها بلا راس. عمو يا عمو، عمو قول الصدق وعلي الحرام يا عمو. ولا الفيديو منين جبته اصلا؟ يي هاي يا عيال هذا مين؟ يا خاين. شيله. يقول لك يا خاين لك يا تجي وتصيح مظلوم، هاي الدنيا ما تدوم لك يوم. انا القاها منك ولا.